انا لك ربي راني باغي نبني. Je suis là، راني هنايا. صح عارف شني باغي نبني يا ودي؟ ليك باغي نبنيها لك المستقبل تاعك ونبنيه لك. هيا مريقله سما. بصح انت فين تهلا فيا. وباينه هذه كيفاه. قال لك ال maçon يبغي يستقهوى بالكرواسون والمصروف خاصو. خاصك المصروف؟ ايه خصني. معليش، ورا المشكل؟ خلصك قبل ما تخدم، ما كاش كاع مشكل. صح. المهم غدوه ان شاء الله نبداو الخدمه. ما تبداش دروك، لا لا، خلي غدوه ان شاء الله. ديرني تشوف الراي شريك. فات الحال ça y est. هيا خلاص معليش، ان شاء الله ان شاء الله. هيا السلام عليكم. الو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله، كي راك؟ ما كي رانيش كيفا كي راني هذه. ماشي قلت لي اليوم نجي نخدم؟ كنت جاي، شدوني واحد صوالح. يا ودي خلي هذو الصوالح انا نفريهم لك وروح كملي الخدمة هنا في الدار. راك في سمانه تقول لي غد صوالح شدوني. يا ودي ما تقلقش، غدوه الا ما كانش عندي صوالح نجي نكمل لك خدمتك. جبتك تخدم لي تبني لي حيط، راك تبني لي في الاكاذيب ليا وعلاه. يا ودي ما تقلقش، تقلب الزعاف في قلبك. غدوه الا ما كانوش عندي صوالح نجي نخدم لك. خلاص خلاص، ما تخدم ليش، نشوف maçon واحد اخر. غدوه نجي ندي الدراهم.